السلام عليكم متتبعين قناة نور اليقين وليلى، ان شاء الله تكونوا على خير وبخير في اتمام الاحوال، الكل على ما يرام. كنعتذر بزاف لانني غبرت عليكم، كما كتشوفوا ما بيناش بوجهي، بينا بواحد الروينه اللي بديتها مع 12 ديال الصباح وانا مازال فيها. اش غنقول لكم، انا ما كنديرش تخميره رمضان وانما كندير التخميله ديال الرحيل. والله القسم صراحة الله، نتوما كتشوفوا عندي كلشي خلاص، هادو كانوا مجبودين. ما جاتنيش فرصة باش نوريكم الدار اللي رحلت ليها، فدابا كنخمل قلت اجي نشارك معكم فيديو ونوريكم الناس اللي كيكونوا بعادين على والديهم، كيكون عندهم لا حنين لا رحيم، كتبقى الدار تتوسخ كتنوضي لها انت. المهم انا صراحة غنحشم نوريكم هاد الروينه، هانتوما شوفوا كلشي عندي مقلوب، ولكن خلاص هادو حكيتهم بالحلفه والصابون البلدي، حكيتهم مزيان. هاد الماعن هادو راه خلا نور قال لي انت كتصوري فيديو راه حشومه، ولكن راني صورت حتى غسلت الماعن، اما كون صورت وريتكم الفيديو كي كانوا راه داكشي ça va pas. المهم انتم شوفوا هادشي كله مغسول، هادشي مازال اعزكم الله ما غسلته، هادو غسلتهم. صراحة الله الروينه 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 بقوت لي ماعن قهروني. هنا درت جافيل، عرفتي والله ما لاحظت لي يدي جافيل سانيكروا، حلفه السلك، الحلفه العاديه، هنا عاوتاني سانيكروا تيد، عرفتي شنو هزيت كلش. والله دابا راه نقصت بزاف. انا حاطه جافيل دايرة في الرشاش، وهذه هي داري، وهي مفركته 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 لانها بصح بقات تتروبلات، ودابا غنخملوها. ومع دابا شويش راه 5:30، يعني نور راه تقريبا نقولوا راه غيكون معايا في الدار وغادي يعاوني هو. غنخلي هادشي ديال الحطان والفراش يعاوني فيه، حيت فيه هزان الطبلة، فيه هزان البوفات، وراكم عارفيني حامله ما نقدرش نرهق راسي هكا. خلاص نشير انا غنوريكم البيت عاود. هنا عاد طويت شي حوايج، هنا هادو طويتهم، هادو شي des packs صيفطاتهم لي حماتي، لوستي جابتهم لنا من اسبانيا وصيفطاتهم لنا، مازال ما استفتهم. هنا راني هازه البيت، هنا هازاه، هنا الخدادي كيتشمجوا، يعني كلشي خصني نعاودو à zéro. فانا دابا ولكن هادشي راني نقاص، فلهذا نوريكم عاوتاني كان عندكم تخلعوا. داك الكرتونه جامع فيها الزبل، كاينين les t-shirts ديال القطة ديالي مازال ما جامعاهمش تما، الحوايج شي نشرتو شي درتو شي على شي، عاود la machine هي كدور. المهم ما نقول لكمش واحد الحالة بوحدها. صراحة الله ما نكذبش عليكم، انا عمرني ما كنت كنخلي الدار توصل لهاد الحالة هادي، ولاني دابا قدر الله ما شاء فعل، الله يسمح لنا من الوالدين. كانت معايا ماما كانت نافعاني بزاف والله القسم، mais مشات حسيت بفراقها بزاف، مع ذلك ان نور كيعاونني، وليني نور مسكين كيكون عيان بزاف، واش غيخدم ويغسل المواعين ويخمل الدار، راه ما يمكنش، impossible. فدابا انا نتحزم لهاد الدار هادي. فدابا شنو بقى لي؟ بقى لي غنضرب واحد الثقة ب eau de javel وغنحاول اللي درتو نقادو. غنمشي غنبدا بالبيت، غادي نهزو غنمسحو شويش بجافيل وغنسيقو، عاودو نهبطو نلمطو نقاد الخديديات، عاود نجيو عاوتاني للدار هنايا. المهم راني عييت وانا كنعاود لكم هادشي اللي غادي ندير. المهم انا ما بينتش وجهي حيت راكم عارفين المراة فاش كتكون كتخمل راني حالتي، و en plus يلا فاش غنسالي غنمشي للحمام، يعني عندي واحد الحالة حاله. المهم انا درت لكم هاد الدورة هادي في الدار، هاد الجولة المخربقه، دابا غندير لكم قبل وبعد. المهم دابا انا ما غاديش نكمل معكم فيديو وانا كنسيق داكشي حيت ما عنديش اللي يشدني، كما قلت لكم يعني ما لابساش حوايج وداكشي، يعني ممكنليش ندير معكم روتين وانا كندور في الدار. donc فاش غنبدا نلمط غيكون معايا نور، غنشدو لقطات، ويعني فاش غنسيق ونفيني الدار ويبدا لي التلماط وتستاف غندير معكم des vidéos باش تشوفوا الدار كي دايرة وكلشي. المهم شكرا لكم بزاف وخليكم معنا. وهنا كيصورني نور اليقين فاش جا مسكين لقاني كنسيق وجا وعاوني، وجا من تماره وعاوني. هانتوما كتشوفوني جالسة كنشتف على الدار، جالسة كنسيق، تحية الكراطه تحية الشطابه. المهم قسمي جالسة كنسيق هنا. صراحة الله عييت بزاف، شدني الحرق في جنابي وعطيت نور اليقين يعمر لي الخدادي، وانا راني جالسة كنغسل الشلي في السطح ب eau de javel، ومسكين هو جالس كيعمر لي خدادي. والله الا نقص عليا خدمة كبيرة، عرفتي هاد الخدادي راه معاناة كنعرفهم غير انا، نقص عليا خدمة. هنا هو صور لكم حيت انا كنت جالسة شفايت في السطح على داك، اش غنقول لكم، راه لا حول ولا قوة الا بالله. هنا مسكين فاش عمرهم لي الله يعطيه شي خير، شكرا ليه. وهنا انا تنشلل الشلي، هنا راه كنت حكيتهم بجافيل، وهنا كنشللهم في وسط السطح. وهنا المهم هانتوما، انا دابا الفيديو راه غتلقاوه تقريبا كله monté. دابا خملت الدار، سيقت الصحات كنسيقو. من جيت نجمع litière ديال ريو لقيتو حتى هو مسكين موسخ، وهادو واش لونور. صراحة الله وليناكم عارفين الغبرة السطح، وتبارك الله ما شاء الله كيلعب في السطح بزاف. ايوا جيت هو ضربت له واحد ديويجه من داك الشيء الرفيع، ودابا ها انا كنشف له. ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. حتى هما خصنا نتعاملوا معاهم كما كنتعاملوا مع راسنا. ايوا هو دوشتو فرحان، والله الا عجبو الحال. انا دوشت له، دابا يتنقى وغنديرو في السطيح يتنشف، ونبدل له litière ديالو وعطية ميها باش هو يرتاح. يلا ديروا لنا j'aime او partage وضغطوا على الجرس باش يوصلكم اي جديد، وبارطاجيو مع صحاباتكم باش نكبروا la famille. bisous. وهنا كنا مقاتلين انا ونور اليقين، مع صراحة غير نور اليقين اللي مقاتل مع هاد الشداد هادو تي مع هاد البونجات تيلمطهم، وكنا عيينا وقلت نور عتقنا، جبنا شي حاجة ناكلوها، نديرو استراحة عاد نكملو. هنا راه حنا جالسين كناكلو، ودابا قشونا. يلاه سالينا الصالون، ما نقول لكم سالينا الدار كامله، فيلا سالينا الصالون. صراحة الله انا جيت نوريكم هذه داري من بعد ما فرشتها وداك الشيء، وهذه الدار اللي رحنا لهم وكتبت نوريها لكم. المهم كلشي راه عارف القصة ديال الفراش وكلشي راه عارف القصة ديال الدار. المهم بغيت نوريكم دابا الصالون، و après نشارك معكم الكوزينه، ومن بعد نشارك معكم كلشي، ندير لكم القطة ديالها كامله. المهم دابا اي بلاصة ساليناها انا ونور تنديروها لكم، راكم شفنا ارتاحينا كلينا. دابا اي بلاصة كنساليوها كنصوروها لكم. صراحة الله والله الا عيينا والله القسم، ونور زعمني انني نطلق الفراش، ولا ما كنتش غادي نطلقو، كنت باغا حتى العيد ولكن زعمني فطلقناه. فبسم الله، هانتوما كما كتشوفوا هنا فين جانا الصالون، جمعنا هاد المرة هادي ما جاناش مفرق. وهنا خلاص دايرين داك الديكورات. هنا عاوتاني كاين عندنا سرجم، هنا التلفازه درناها هنايا، وهنا كاين سرجم واحد اخر سديتو على حساب القطايط كيبقى يطلع لي بزاف. وهنا البوفات اللي عندنا، جوج في البيج وجوج في الاحمر، درنا من بعد مشاورات كبيرة انا ونور درناهم هكا وحده فوق وحده. نور شاد ال ring light. هانتوما وحده مور وحده. المهم هذا هو. وهنا راني فارقه الكوزينة والصالون بال rideau ديال الكوزينه. صافي هذا هو الصالون. الاطلاله الاخيرة ديال الصالون هي هذه. هانتوما انا غادي نصور لكم من بعد من دخلت الكوزينة تاعي. المهم ها كيفاش، عطيونا رايكم. هنا صراحة الله ما قدرناش نكملوا نديرو شي فيديو، غير نوريت لكم اللقطه. هذا البيت اللي كنتو شفتوه مقربل مقربل مقربل، هنا عاودناه وقديناه. صراحة الله كنبغي نقول للناس اللي مساكن هكا كيتوحموا اولا مرض وعندهم رجالاتهم يعاونوهم، فماشي عيب. فانا صراحة لما مشيت ماما حسيت بالفرق، كانت كتعاوناني وداك الشيء. وحتى فاش كنت في دارنا ما كنتش يعني كنقضي شي شغل بزاف بزاف، كنا كاملين كنتعاونوا، كي بابا كي ماما كي كلش. الحمد لله لقيت نور اليقين حتى هو هنا كيعاونني. فهنا كنا سالينا الدار، ساليت كلش، عييت عييت لواحد الدرجة ما نقول لكمش. فدرنا غير les pâtes تعشينا بها صافي، وخملت وعفتو السطح وكلش كلش. عرفتي واحد ارهاق اقسم بالله من 11 الصباح حتى ل 11 الليل، لان داكشي من الاعماق خملناه. الحمد لله النظافة من الايمان. دابا هنا غنوريكم اللقطة ديال الصالون مع الكوزينة. هو هذا، درنا لكم غير تصاورات خفاف، يعني هذا هو اللقطة ديال الكوزينة مع الصالون، والسطح حتى هو خملناه، والدار كاملة خملناها. نتمنوا تخليونا الدعم وتبارطاجيو مع صحابكم، حنا بصح مستحقين الدعم ديالكم ومحتاجينه. شكرا لكم بزاف. وهنا السطح، حيت انا ساكنة في كارسونيه الله يسمح لنا راه كنطلع بالدروج ونهبط هنا السطح، والله يعاونكم. خليتكم معايا في الفيديو. ودابا هذا راه النهار الثاني. انا يلا لقيت جيت من الحمام. درنا لكم الفيديو ما لحناها لكمش، كنعتذروا منكم بزاف بزاف، لا انا ولا نور الياقين. نور الياقين راه مور الكاميرا، شنو كتبغي تقول المتتبعين؟ كنبغي نقول لكم احلى متتبعين، نتمنى تدعمونا. عافاكم دعمونا، عافاكم ديروا like و partage. راه والله الا داك الفيديو خيبان لكم صغير ودغيا راه متعب عليه والله، لا في المونتاج ولا في كلشي. ومع دابا انا راه الناس اللي كيقولوا لي كي جاك الوحم جاني فن كيحمق كيسطر لي عمرها دار. وشوفوا ونقول لكم راه والله الا كنستغرقوا وقت طويل في المونتاج، نور اليقين كيبقى يرغب لي باش نمونطي، مع انا عيانه بزاف، يعني مابقاتش عندي الكانه. ودابا والله الا لقيتوني عاد جيت من الحمام، والبارح سالينا الفيديو لكن ما قدرناش نمونطيوه، ودابا يلاه مونطينا la vidéo كامل. ان شاء الله غادي وقاديناه. نتلاح لكم. سمح لي لا نقاطعك. بالنسبة للمتتبعين اللي كنلوحوا اي فيديو هكايا كيشوفوا، بغيناكم تقولوا لنا في des commentaires هكايا شنو تبغيو نبقاو نشاركوا معاكم هذا رمضان جاي، يعني واش نديروا لكم شي حاجه. المهم عطونا افكار. المهم عتقونا، الله يعطيكم الصحة. المهم بغيت نقول لكم سمحوا لنا اذا شي حاجة في داك الفيديو ما عجباتكمش. انا دابا درت لكم الختام فيديو جديد، يعني درت لكم ختام بنهار واحد اخر. كنبغي نقول لكم عافاكم ديروا like و partager وضغطوا على الجرس. subscribe، شنو هي subscribe؟ ها انت راه خرجت. باش يوصلكم اي جديد. هذا هو الجديد. وشكرا لكم بزاف اللي خطاكم على الدعم اللي كديروا معايا في تيك توك ولا في اليوتيوب. ومهم راه الدار دابا راه نقية كتشعل. دابا شوفوا راني جالسة في الصالون، مع دابا منع على نور يجلس فيه، راه قال لي كيفاش جالسة في الصالون. هي كتمنع عليا الصالون نجلس فيه، كتقول لي لا انايا كيفاش الصالون خمنت ما تجلس الصالون راه ترون، وهي ما كتنوضلوش. ما كنجلسش فيه، ما كنجلسش فيه. ما كتجلسيش. ما عاد دابا جلست فيه. المهم متتبعين هضروا معاها، قولوا لها تبقى تخليني نجلس في الصالون. ان شاء الله. وبغيت نقول لكم عافاكم بارطاجيو la vidéo ومع les amis ديالكم باش يوصلكم اي جديد تكبر la famille ديالنا. donc اللي خلوني لو بغيتكم كاملين ديروا like وكومونتيرات الا كنا نستاهلوا. وشكرا لكم بزاف، وكندعي معكم من قلبي، حامله ومريضه وكندعي معكم. كنقول لكم اي وحده بغات الذرية الصالحة الله يرزقها، واي وحده بغات النجاح الله يعاونها، والشفاء لاي وحده مريضه، الشفاء والصحة هي الاساس. وشكرا لكم بزاف وخليتكم على خير، سلامه.